السلام عليكم خوتي، معكم سيمو في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غادي نعلنوا فيه على الخمسة ديال الفائزين اللي ربحوا في المسابقة اللي كانت في الفيديو الفات، اللي هي $5 لخمسة ديال الناس. كانت هذه هي اول مسابقة في la chaîne، وان شاء الله مازال كاين مسابقات بزاف. الا كنتي اول مرة كتفرج سيمو غادي تهبط لتحت تبارك على subscribe، غدير like الفيديو، غادي تبارطاجيه، وكنوعدكم اخوتي ان شاء الله مازال كاينين giveaway بزاف. يلا اخوتي نشوفوا خمسة ديال الناس اللي ربحوا، يلا خليكم معايا. المهم دابا غادي نشوفوا شكون هما الخمسة الفائزين اللي ربحوا معنا ب$5. كما كتشوفوا هذا هو الفيديو اللي درنا عليه ال giveaway، كاين 69 commentaires. غادي ندخلو لهاد ال site هذا اللي كيختار لينا كومونتيرات عشوائيا، هو اللي غيختار لينا خمسة الفائزين اللي ربحوا معنا. غناخدو ال link ديال هاد الفيديو هذا غادي نحطوه هنايا. كاين 52 commentaire، حيتاش كاين الناس اللي كيعاودوا الكومونتيرات. هاد ال site هذا اللي شي واحد معاود ال commentaire ما كيعاودوش، كيديروا جوج المرات باش تكون الحدود متساوية. وغادي نديرو start باش نشوفو شكون هو الفائز الاول اللي ربح معنا ب$5. اللي ربح معنا الاول ب$5 هو عثمان تيكا. هو هذا عثمان تيكا. عثمان غادي تواصل معايا من بعد، غادي نتواصل معاك باش نسالي هذا الفيديو هذا، وغادي نقول لك كيفاش بغيتي نصيفط لك هاد $5. مبروك عليك خويا عثمان. ودابا غادي نشوفو فائز واحد اخر هو اللي غادي يربح معنا عاوتاني $5. نجيو هنا وغادي نوركو على هادي وغادي نديرو start. الفائز اللي ربح معنا الثاني هو وليد شيلوب. مبروك عليك اخي وليد شيلوب، ربحتي $5. غنتواصل معك حتى نتايا وغادي نشوف فاش بغيتي نصيفطها. دابا غادي نشوفو شكون هو الفائز الثالث اللي ربح معنا. الفائز الثالث هو فيرال in Algeria، غيكون اخ من الجزائر. هذا اخ من الجزائر، وتحية للناس ديال الجزائر. دابا غادي نشوفو شكون هو الفائز الرابع. هو امين. مبروك عليك اخي امين، ربحتي معنا $5. غادي نتواصل معك انت ونشوف فاش بغيتي نصيفطها لك. دابا غادي نشوفو الفائز الاخر اللي هو الخامس، نشوفو شكون هو. جيمس حمزة. مبروك عليك، انت كنتي هو الفائز الاخير. المهم اخوتي كانوا هادو هما خمسة ديال الناس اللي ربحوا معنا ب$5. غادي نتواصل معكم وغادي نصيفط لكم $5 ديالكم كيف ما بغيتوها. يلا اخوتي الفيديو غادي يسالي هنايا. الا كنتي اول مرة كتفرج في سيمو تهبط لتحت دير subscribe، like الفيديو، وخلي commentaire ديالك.